تاريخا مهما، هذا يحتاج إلى رسالة دكتوراه في الفلسفة. إيمانويل كانت، الفيلسوف الألماني النقد العظيم إيمانويل كانت، بعد 50 سنة فكر في قضايا مثل هذه، خلص في كتابه نقد العقل المحض أو البحث أو الصرف، خلص في كتابه إلى أن مسألة الله موجود غير موجود، طبعا مسألة الخلود ومسألة الإرادة الحرة، 3 مسائل بالذات. قال هذه المسائل وفي رأسها مسألة وجود الله، العقل غير مهيئ أصلا وغير صالح للبحث فيها. ليه يا كانت؟ العقل فعل، قال لك فعل، كان يضحك على نفسه، كل الذين فعلوا كانوا مخدوعين، حتى أرسطو وسقراط وأفلاطون كلهم قال لك مخدوعين، ماش فاهمين. يا أخي آلاف الفلاسفة بحثوا في الله وآلاف آمنوا به. وبرضه بين قوسين، ضمن القوسين ما تغتروش انه يقول لك معظم العلماء اليوم ملاحدة وخاصة علماء الأحياء، وهذا صحيح إحصائيا. فرق كبير بين عالم حامل شهادة وبيحاول يساهم في مسيرة العلم وبين الذين أسسوا العلوم، بين الذين يعني أحدثوا انزياحا في نماذج التفكير العلمي، في البارادايمز، يعني باراديغما بيسموه بالألماني. فرق كبير. لذلك إيمان واحد مثل أينشتاين أو ماكس بلانك أو شرودنجر لا هذا يساوي إيمان ملايين من العلماء العاديين. هذول دكاترة حامل لي شهادة دكتوراه في الأحياء والفيزيك وكذا. لا، هذا غير، هذا مختلف تماما. واضح؟ انتبهوا حتى لا تخدعوا أيضا. يقول لك أكثر العلماء ملاحدة. لا، أنا لا يهمني الأكثر، أنا يهمني القلة تقريبا يمكن أن نقول خلقت العلوم، أحدثت نقاطا مرجعية في تاريخ العلوم، محطات لا يمكن تجاوزها، هي التي أرشدت المسيرة العلمية برمتها. وكذلك الفلاسفة، لا، معظم هؤلاء مؤمنون. يلا عشان ترتاح أنت ما تكونش يعني مضحوكا عليك. نرجع مرة أخرى. كانت يقول لك يقول لك هذه القضايا لا يمكن للعقل الإنساني، العقل الإنساني بطبيعته غير مؤهل غير لائق أن يتعاطى معها. ليه يا كانت؟ قال لك لأن العقل الإنساني يفكر ضمن مقولات، هو حددها ب12 مقولة، كاتيجورين يعني بالألمانية، 12 كاتيجورين، 12 مقولة، فئات يعني للتفكير. من ضمنها وأهم على الإطلاق من ضمنها الزمان والمكان، وفي السابية طبعا الزمان والمكان. وقال لك العقل الإنساني أي شيء خارج الزمان وخارج المكان بدأ إذن أنه يفشل تماما، غير مؤهل أصلا أن يتعاطى معه. العقل يدرس أي شيء إذا كان هذا الشيء المدروس ماذا؟ متزمنا متمكنا، يخضع لمقولتي الزمان والمكان. كلام جميل بس مش صحيح. إيش رأيكم؟ قلت لك هذا بيحتاج أي واحد فيكم عنده قضية فلسفية يفكر الموضوع هذا يحتاج رسالة دكتوراه. نرد على كلام فيها كلمة واحدة. تعرف مش هذا الصعب في المسألة ومش هذا المهم في المسألة. وكان يمكن طبعا لآلاف الفلاسفة قبل كانت أن يدركوا أن الإنسان فعلا يفكر ضمن هذه المقولات ويدرس المتقولبات في الزمان والمكان. هذا واضح، بس مش واضح والذي لم يتعرض له كانت كيف أدرك الإنسان أنه كائن متزمن. ما رأيكم؟ لماذا؟ لأن الزمان أصلا يجري عليه كما يجري على المادة. طبعا هذه المادة قطعا بالحري ليس لها وعي ولا تدرك أن سبب هلاكها وتحللها وذويانها هو ماذا؟ سير الزمان. الإنسان يدرك، مع أن الزمان يمخر عبابه، يمخر عباب الإنسان، والإنسان متزمن تماما. شرحت هذا مرة في الخطبة مطولة أنا. كيف أدرك الإنسان وهو مادة على أساس المذهب الطبيعي نيتشراليزم، الملاحدة عنده الإنسان مادة من مادة، والوعي عنده كل القابليات المسماة بالروحية والجمالية والأخلاقية كلها منتوجات مادية فقط. ما تقول ليش روح وما روح وشيء خارجي فوق طبيعي ما في منه. حلو جميل، إلى الآن إحنا معاكم موافقين. لكن السؤال لو كنا كذلك بالفعل أن وكيف لنا أن ندرك أننا كائنات ماذا؟ مادية ومتزمنة. كيف تجاوزنا تأثير الزمان بهذه النقطة؟ من أين؟ الجواب ببساطة لأن فينا جزءا، لأن فينا مكون وهو أهم مكوناتنا غير متزمن ولا ينتمي إلى عالم الزمان، ونفخت فيه من روحي. هذا الجزء هو الذي أعطاك القدرة على الوعي بأنك ماذا؟ متزمن، وأنك تدرك الأشياء الخاضعة لمقولة الزمان ومقولة
المكان. وبالتالي هذا الجزء نفخت فيه من روحي هو الذي جعلك لائقا أن تتساءل عن الله، وأن تبحث عن الله، وأن تثبت وجوده. إذن لا يزال إلى الآن إثبات وجود الله فلسفيا مسألة بالعكس في الطوق وفي الإمكان، وليس كما زعم كانت. لكن هذا النقد هذا البسيط في دقيقة يحتاج إلى تفصيل طويل. الكرة في ملعبكم الآن، أو في ملعب من شاء.